السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة Locked Up. يا جماعة بصراحة هذه اللعبة انا ما اريد العبها بتاتا، ولكن هذا الرجال باغي العبها. باغي يلعبها مثل ما قالكم. اللي ما شاف الفيديو الاولاني يضغط على هنا فوق يتابع الفيديو الاولاني في هذه اللعبة. بصراحة يعني ما متحمس كثير، ما ابغى العب. ليش ما متحمس اخوي؟ يعني وش اقول لك، يعني تتذكر اخر مرة انت قاعد تقول لي قاعد ترفس؟ نعم. هو هذا اخوي، بتترفس لين ما تقول بس. انت جاهز؟ انا جاهز. ماتيلدا تنتظرنا لها. Okay. ماتيلدا. شوف ماتيلدا فتحي بقى، فتحي. ليش دقدق البيبان هذه؟ ما اعرف، عقب منها النوع الخشب. والله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله. ما انا اللي فتحت الباب. ايش رايك؟ مين اللي فتح الباب؟ شوفوا التحكم علي اني الف يمين ويسار، انت اللي شغلك تبطل بيبان وتبطل drawer الكبتات. لا تعقب فوقي تو. شوف ما اشوف غير نروح نكلمها. والله خليك احسن نروح نكلمها. كلمها وش؟ شوف نكلمها، قول يا الجنية سمعي. ما اجى غير تتمردغ يعني. اويا مو صار؟ فتح الباب. ايه هذا بانا نغسل ملابس. تعال نغسل ملابس. حلو. شي صورة. Okay طبعا نصور صورة ولا ايش؟ نصور صورة يعني ولا ايش نسوي؟ ليش هذه حمارة كذا؟ غبية والله. كيف يعني نصور صورة؟ والله غبية قسما. ماتيلدا انت غبية. هي تريدنا نعرف شيء. مو هناك. Oh my God. شوفي وين الصورة؟ وين الصورة؟ ورا لا؟ ولا سير؟ لحظة شوف. لا ورا. لا ما هنا، لا ما هنا، لا ما هنا. سير. اتوقع شيء صور ثانية هنا. ماتيلدا؟ هو صح، حصل. هو طايق بي. لا ما صح. وين ال light؟ لحظة ال light. اخوش والله لو طلعت، والله لو طلعت قسم بالله. Oh my God. مو سوينا. Oh my God. خلاص. Okay. هذا مكتوب له وش؟ هذا باب اسمه باب حق ال master bedroom. هذا؟ ايوه. Oh my God. السلام عليكم. السلام عليكم، وش انت؟ والله الغرفة هذا اللي نظيفة ما شاء الله. Okay نصور هنا؟ ايوه بالضبط. ارجع لي بس. يلا. ايوه هذا الصوت، ايوه بالضبط هنا. شفته؟ Man هذا طب من هذي؟ هذا المعفن. هذا المعفن؟ هذا المعفن. لحظة والله العظيم انا اقول لك هذا بيطلع له هنا. لو سمحت له. ايوه شكرا. كان هنا في صورة يمين. ايوه. وش نريد نصور كرسي؟ تنصورها هنا. تلفون يرن. نصوره وهي ماسكه هذا صورني ال box. صورني وانا ما ادري. ايوه افتح شو اسمه؟ نصورها. لحظة في تلفون يرن. لحظة خلينا نروح نرد. يمكن وين هذا التلفون؟ وينه؟ لحظة نريد نصور اول، نصور. هنا؟ ايه والله شفت ظله. شفت حدا انا. لا ظله مال الكرسي. ما قصدي اصور حبيبي. اعطيته. لا ما اشوف شيء زين. لحظة خليني افتح ال light. يريد كذا يعني؟ ايه. هذه كيف جالسة ذي؟ وين البقلي؟ هنا انت تتوقع؟ ايه يمكن هنا. قسم بالله انا اقول لك هذا اللعبة. لحظة شوي، لحظة خلينا نروح نشوف الصورة مرة ثانية. هذا اللعبة يا جماعة ترى لعبة تهلك، نرفز، تلعب بأعصابك. صح. Okay. تعال فهمت شيء؟ تعال نوقف هنا. شوف هنا نوقف هنا وقف هنا كذا نصور هنا. شوف كيف. هذا آخر صورة حالك. يلا إذا ما طلعت يلا أحرق الكاميرا. Uno dos tres. الله قسم بالله copyright يا اخي، خلي عنك. شوف الصورة. ما احتاج، اطلع برا. خطر. اطلع برا الغرفة. افتح ال light. انا حاسس انه هي واقفة هنا وما حابة الوقفة هنا. ال position ما عجبنها. نعم ما عجبنها. ترى رجعته. اوف. تعرف شي مفتاحنا. هذا عيب هذا اللعبة والله العظيم، انه لازم تطلع من ذاك المكان عشان يصير شيء هناك وبعدين يضبط عندك. ذاك السالفة. Dresser key وين؟ لكن dresser key اتوقع في ذاك الغرفة بيكون. ايوه اتوقع كذاك. حلو، يعني جابونا في ذا الغرفة مرة ثانية، يعني تو جني بيطلع. وين يا حبيبي؟ لا، اخوك لا تشوف في ورا. صوت في صوت في صوت. اقلب اقلب. اقلب. واحد اثنين ثلاثة. وينه وينه؟ اقلك بتطلع ها؟ والله العظيم. أقل. ايه سكر باب سكر باب. سكرت الباب يا اخي. سكرت لا الباب لا لا عليها. لا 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 لا، افتح الكاميرا افتح الكاميرا تو. لحظة لحظة. ايه صح صح صح، وقف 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 هنا وقف. نطلعها تو. لا لا ما ترك ما ترك ما ترك ما ترك. لا حول ولا قوة ايه الا كذا كذا بالله. كذا. لا حول ولا قوة الا بالله. لا لا ما هذه ترك. موجودة هنا. أنا ارجع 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 شو ورا. ايوه خلي بالك. بعدين بس تدخل. هذه موجودة هنا في الغرفة. موجودة هنا. لف يمين. موجودة هنا هي. يسار. هنا؟ شوف فوق كبت فوق كبت. إيه، خلي عنك مو فوق كبت اخوي شيمة. هذا انا اقول لك بتطلع لنا تو. لحظة لحظة هذيك الصورة موجودة هناك؟ وين؟ الصورة ما موجودة اخوي. وين صورة؟ مشلولة الصورة. لحظة في سالفة هنا. لا حول ولا الشمعة كيف؟ لا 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 افتح لا الشمعة؟ لا تزوم لا تزوم. خلينا ننفخ لحظة ننفخ. وش تنفخ؟ لحظة لحظة. انا اقول لك في الكبت. تتوقع؟ في الكبت موجودة. اقل ايش طلع من الكبت شوي؟ وش نسوي؟ يمكن ناخذ هذا الكتاب ولا هذا المفتاح؟ يمكن هذا المفتاح هذا المفتاح. لا ما ياخذ. ما ياخذ؟ لا ما ياخذ. Okay. القنداحة. ايه يمكن ذا. والله العظيم قنداحة بتطلع لنا قدام. لا مو بعرف. هذه مو باين، انت قاعد كذاك تتكلمي. مو ذا الهوش بتقوله. مو تقول. جرب صور صوب ثاني. هي صح. هو بس. والله انا اقول لك هذه جنبنا موجودة. صور سرير صور سرير صور سرير. حلو بدأت تتنرفز. له هذه بدأت تتكلم اكثر تو. ها هنا هنا خلينا نفتح هذا. ايوه هو ده. اديله. حلو حلو حلو. تعال يا مفتاح. هين تروح؟ ماله ما طايقه. انا اقول لك تو يطلعوا لنا. سكروا عليه. احلف. اي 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 حد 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 حد. شوف يمين شوف يمين. لحظة لحظة حبيبي خلينا نشوف المفتاح. Key for door. يلا Key for door. جاهز؟ جاهز. والله قسم بالله والله ما الف قسم بالله. لف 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 لف. تغني الكلبة ذي Bro. شابك معها. السلام عليكم. ايوه ايش السالفة؟ عارف انها غرفتش لكن يعني هذه مربوطة. لحظة لحظة شوف بنتفاهم. شوف الغرفة اللي اقول لك رجعوا الكرسي نفس المكان. في دبدوب. هذا ما لها شكل. ابوي خلي الدبدوب اطلع برا اطلع برا. لحظة اوه حاطين شمع حاطين شمع الحين. Oh my God oh my God. Okay قسم بالله العلي العظيم. ايش بلاك انت تلعب ذا الالعاب؟ ايش بلاك قسم لك مش ما اعطونا مفتاح من موتك مفتاح. وش قلت انت؟ شيء مفتاح ترى. Door شيء كذا. مفتاح ما Cruiser cruiser مكتوب cruiser؟ ما اعرفه الا cruiser. ايش؟ يمكن هذا اتوقع هذا. لا. شوف صورة، شوف صورة، صورة. Oh my God، ذا الجنية كل مكان. هذا وين؟ وين هذا المكان؟ هذا الباب ما اعرفه، باب جديد هذا. يا جماعة يمكن هنا؟ هذا المطبخ، الحمام. خلينا نشوف، يمكن شفته بيطلع شيء. في لعبة ورا، في لعبة ورا. قاعدة تلعب هذيك الطفلة. يمين؟ شكلها هنا. هذه بايا. من ذا المعفن اللي موجود في هذا البيت؟ من ذا المعفن اللي موجود في هذا البيت؟ سكروا الغرفة. طبعا تبى تنام. لحظة شوي. تبى تنام اقول لك. ناسي شيء هناك داخله. ناسي شيء. ناسي شيء. ايوه. لحظة. المفتاح مال وش يا اخي؟ المفتاح مال وش اعطونا احنا؟ افتح ذا الكبت. فتحه. هذا قاعد تمسك الاسمه. لا خليش تجيبيه. لحظة لحظة. يا اخي خليني. خلي خلي. لحظة لحظة لحظة. طاف. قاعد تلعب معاي بس. يمكن هنا، يمكن هذا الدرج اللي هنا، الدرج اللي هنا. اشوف. لا. Okay. وين الصوت هذا بالضبط؟ الصوت من يطلع يا اخي؟ كان صوت كورة؟ هنا تصفيها؟ سكرت خلاص. استغفر الله، انا قايل لك ان هذا اللعب المعفن ما اريد العبه. شوف شكله كيف جاي. استغفر الله العلي العظيم. لا يفنن الله العظيم. يا اخي خلينا نلعب سبونج بوب، سونيك. اقول لك انت مو مسلة ذا. سولا. اقول لك جاب لي توتر هذا. لحظة لحظة لحظة. اوي اوي اوي، مو صاير هناك. هي اللي قتلته. ايوه هي الحصة انتي. My God، كنا عام 93، تو صار 97. ايه قدمنا كم سنة كم قدام. يلا لحظة لحظة، اوه مو صاير هنا، مو صاير. اتوقع خلاص الحين. لا لا تعال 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 تعال، هني سحبوك، تعال اوي سحبوك قسم بالله. شوف كيف وش صار من؟ يا ساتر ماتيلدا. جماعة والله العظيم لعبة تنرفز. كيف جالسة تشوف علينا؟ يعني انت تشوف عليه وش تريد له؟ تريد تشوف علي؟ انا اشوف جدار. اقول لك لحظة لحظة. انا عارف كيف اصابي هذه. اللي هو؟ تروح له؟ خلاص. في حاجة جالسة تصير. مو مودر، نحن ما سوينا شيء. وينها اللي جالسة؟ هذه اعرفها. كيف يعني تعرفها؟ لحظة لحظة، دي اعرفها. كيف يعني تعرفها؟ هذه اسمها بنت ماتيلدا. اوه ها هي ذي بنت ماتيلدا ذي. اقلش لحظة لحظة لحظة. شوفي هذاك الدبدوب انا اشتريت لك اياه. Okay. تريد تشيل دبدوب الحين. Bro come on يا اخي، بس هذا اللعب. لا لا اقول لك لا. الدبدوب صاد كان غالي. اقول لك خل ها؟ خل نروح نكلمها. لا Excuse me. Hello. One cheeseburger. هذه قاعدة تسوي كذاك اخوي. تتوسل له؟ ايه نطلع كاميرا. والله صورة حلوة حل الانستغرام. ايش رايك؟ Okay شوفي شوي شوي. Shut up. I hate you. I hate you. مو قتلها. I want to eat you. كيف يعني؟ Shut up. Bro. من جيت من جيت. Bro، هذه هي اللي معفنه هذه. ما نخلينا نتحرك والله. ولا انا خليه يتحرك bro. God damn it. يقريوا عليها. الله يعينه، الله يعينه، عاد نسكت. شوف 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 هذا، شوف هذا. Bastard، مو هذا؟ كنا سوري. سوري ولا ايه؟ سوري، كنا سوري لكن محرف شوي. زين. زين، وين رحتوا؟ Okay. هذا مالنا. ما عليك اتوقع. هذا نشوف الصورة، هذه الصورة ما عرفنا لها من ولا يعني. وبعدين شوف صليب فوق، شوف صليب فوق بالعكس. يا ساتر، هذا معناته ان ماتيلدا شغال. كيف فتح الباب عاد مسكر؟ اقول لك واحد يتبطل له. مالك. سكروا علينا bro. اقول لك داخل من داخل اخوي، اقول لك كيف حالك انت؟ كيف حالك؟ صار لك؟ ايش صار لك؟ وش صار لك؟ وش فيك؟ Chicken wings. لا جماعة، انا حاسس انه خلاص. انا اقول لك انا حاسس انه ما اريد اكمل. وش تسوي؟ ذكريات ايش؟ اقول لك انت مو نسوي يا اخي؟ صوره صوره. لحظة نصور. ايش رايك؟ والله العظيم طالع. لحظة، يمكن عرفت ايش نسوي. وش؟ سكر ال light. لا لا، حقيقة حقيقة. لحظة شوي، كيف يسكروا ال light؟ سكر ال light. Okay، كذا سكرنا ال light. كيف؟ ما ينفع. انت مو نسوي حاجة. خلاص لا تضغط شيء. خليني اقرب افتح هذا الباب. Bro، انا حاسس انه ما اريد اكمل. والله العظيم ما حاسس انه في حد هنا. تسمع. انفخ هنا، انفخ. ايه صح، انفخ انفخ انفخ. ايه صح. انفخ انفخ. انت جاهز؟ انفخ. ما سوي له zoom. هذا ما يقدر ينفخ. اسمع لك، ما عنده نفس. ما اقدر اصور والله. لحظة لحظة لحظة، اسوي zoom. لا ما ينفع ينفع. انفخ، شوف وراك. شوف وراك. هنا هنا هنا. انفخ. لحظة لحظة شوي. لا ما ينفخ. يمكن هذا اللي هنا. لا لا. كيف يعني تو؟ هذه ما فهمت يا. كيف النظام؟ لكن اتوقع لازم نسكر الليتات. نسكر عشان؟ الاضاءة يعني. نجيبهم يعني؟ ايوه. فلازم نتكلمهم يعني. وتكلموا لا نسكر. ايوه okay. غير تعال هنا. Bro come on يا اخي. حلو. اقول لك انت جاهز؟ ما جاهز طبعا. هذا بيقوم ترى. بيقوم. شوف ها. تبي يقوم ها. ايوه خليك قدام شوي، تقدم. بعد قدام شوي. ما يروح قدام؟ ما يروح. ليش ما يروح؟ Come on. ما يروح يا اخي. Bro انا اقول احسن ما نسوي هذه الحركة. هذه فكرة غبية جدا. قس كذاك على صوب كذاك يمكن. ايوه قس على كذاك. باقي شمعة واحدة. حبيبي شمعة؟ انفخني. انفخني؟ بالون انت وش؟ كيف السالفة؟ يريدوك تتعذب، يريدوك تتعذب. ايوه انفخ يا حبيبي. لحظة يمكن افتح الباب وبعدين انفخ. مو السالفة. السالفة اقول لك انت تعال انفخ. تخاف عشان ينفخ. والله العظيم ماذا انا اقول لك، هذا حي، حي الحيوان هذا. سكر ليش؟ ايه تو ينفع، تو بينفع. لا سكر light، سكر light. اها ايه خليك كذاك. ها. انا ما اتحرك. ما صار. تقدم شوي، ما ينفع تتقدم. تفل عليه. لا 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 لا، سكر ال light، سكر ال light. ايوه يا حبيبي. okay، طلع الصورة، طلع الكاميرا. والله انا اقول لك هنا يستلمونه. اذا صار اي اكشن هنا انا اوقف لعب. اقول لك، بقول لك اهو من دلوقتي. اقول لك مو سالفة. سالفة انه يريدوا مسملة. ما طاع ينفخ يا اخي. انك تنفخ. مو صار. طلع الكاميرا. اطلع كاميرا بعدني. افتح ال light. Oh my God، oh my God، no way. اها، هذا قابل عائلة بكبرها يا اخي. افتح ال light. ماشي؟ بنخبرهم ان شاء الله. حلو. Hate bro. You. يا ساتر ال Illuminati. رجان اقفل الحلقة، اقفل الحلقة بسرعة. كيف؟ جماعة الخير، شفت المعاناة في هذه اللعبة. اضغط like، اشترك، علق لي اذا حاب اني انا اكمل في هذه اللعبة. الى ان نلتقي في فيديوهات ثانية، سلام.